Hi بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. ان شاء الله تكونوا مزيانين بصحة جيدة وبعد عليكم يا ربي المرض واي حاجة خايبه. المهم البنات، اليوم ان شاء الله part 2 ديال Shein. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم des accessoires اللي انا خديت من Shein، حاجات اللي صراحة عجبوني بزاف وغنبارطاجيهم معكم وتشوفوهم وقولوا لي نتوما الراي ديالكم. ولا وصلتوا حتى لهنا في la vidéo، مرحبا والف مرحبا، وكنجدد ترحيب بالناس القدام. كنقول لكم ما تنساوش like و comment لهادشي اللي انا كندير باش تحفزوني وتقولوا لي واش داكشي زوين ولا ما زوينش، هادشي اللي كنبغي. المهم البنات، غادي نبداو على بركة الله. اول حاجة خديتها هي ملي خديت l'iPhone. كنت قلت لكم في الفيديو ديال goals باللي غادي نبارطاجي معكم هكا des pochettes هكا و les accessoires ديال l'iPhone ديالي كنت خديتهم، فهما هادي يلاه وصلوني، نبارطاجيو معكم. المهم البنات، يدي حطيتها وهزات لي هذا. هذا البنات هو اللي جاني ديال 11 Pro. انا عندي غير 11 وجاوني ديال 11 Pro. فهادو البنات ما جاوش قد تليفوني وماشي من النوع ديال تليفوني، ولكن غزالين. كنت غادي ندير على اساس انا ناخذ وحده وشي تاخذ وحده، ولكن dommage صراحه، هادو هما اللي كانوا عاجبني بزاف كاع، هاد الموديل كثر كثر. اللي بغاوهم غادي نخليهم لكم هنايا بجوجهم، كتحسبوا بثمن واحد حيت انا خليتهم بجوجهم بثمن واحد. فغنخليهم لكم هنا في la barre d'infos ونخلي لكم معاهم حتى le prix ديالهم ان شاء الله. باذن الله غندوزو l'article الثاني اللي هو هذا. هذا كيجيب السيور ديالو، هذا تاع التليفون تا هو. كديري السيور بحال هكا، السيور هادو العلاقة كيف ما كيقولوا، كتعلقيها، ما عرفتش بالضبط، واقيلا هاي هنا، وهكا كيجي التليفون. كتحيدي هادي كيجي هكا، كيكون هو بيض وكيجي بحال هكا. ما عرفت مال هذا اللون. المهم شوف، او تليفون بيض، دابا اللي عنده تليفون بيض كتجي مزيانه، كتجي هكا كتعلقهم. صراحة كنت بغيتهم، زوينين، عجبوني، ما كانوش بزاف في المغرب، يعني خصك ضروري دومونديهم من شي site. فهادشي اللي درنا. واحد la pochette هادي حتى هي كتحل من هنا. Voilà، هادي هي ال pochette الاخرى. شوفوا، انا نسيتها فيديو، شوفوا دغيا كتبقى فيها الامارة. Donc هادي la pochette الاخرى. هادشي كاين. ندوزو حاجة اخرى، نوريكم بوشيطات الاخرين. هادو هما اللي صدقوا كيف ما كتشوفوا. كاينه هادي، هيا كاينه هادي وكاينه هادي. المهم وحده ديرها في تليفوني اللي هي هادي، هي دايرة في تليفوني، وكاينه هادي ديالتي اصلا في الاصل. Donc voilà les simples. وكاينه هادي. المهم ما كيكون غير جوج، هادي اللي فيها ورده وخصها فيها ورده في الصفر. انا خديت الصفرة وشي ما تاخذ الحمراء. ثانية حاجة اخرى اللي هي هادو، هادي دايرين الشال البنات، كيعجبوني. شوفوا Pinterest. اي هادي كاين هادو عندي فيهم اللوينات، صراحة عندي كلهم مختلف على لون. كاين هذا البيج، كاين هذا لونه بوحدو كاغامي ولا ما عرفت شنو، كاين هذا ابيض، وكاين هذا rose. صراحة هاد اللوين كلهم زوينين. تقريبا عندي في الحوايج ديالي بحالهم. هذا عندي body بحالو، هذا تا هو هذا عندي بحالو، وهذا تا هو عندي بحالو. حاجة اخرى، صراحة في المغرب كتبقى غالية اصلا، كاين ما كاينينش بعدا، كنلقاهمش. هادي البنات كتباع غالية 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 بزاف. صحيحه مزيانه غزاله، نشوفوا. واو فنه. هادي البنات في المغرب كتباع غاليه. اي مول ما كيجي بعدا دخلت عنده انا كيبيع عليه غاليه، كنسولو شحال كيولي الثمن، 40 درهم، 50 درهم كثر. غنكون شي خديتها بقل، نخلي لكم البخي، نخلي لكم les photos ديالهم. Mais في هاد سميتو لقيتها رخيصة مزيانه زعما وزوينه. Les accessoires هادو تما ديال السيرولات، اللي هي هاد السنطه هادي، هاد la ceinture هادي كيف ما كتشوفوا، دير هكا classe. الصراحة ما عنديش وحده في القوي، ندمت لي ما خديتش مع الكحله لانه الكحله ديالتي تخسرات، يعني انا ساده وصل commande هاد الكحله تقطعات. شتو زوينين. نشوف هادي ديال الكسيوات، انا اول مرة نشوفها انا على حساب الكسيوات، واخا ما عرفتش الكسيوات. كانت عندي واحد القميجه بحال هكاك وكنت خديتها. المهم ماشي مشكل، هاي كتجبد مزيانه على حساب la taille ديالك. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتجي بحال هكا. اللي خصني نشري لها شي لبسه زوينة باقله. شو عجبتني، déjà عندي وحده كتجيني مزيانه في الحوايج الاخرين. نوري لكم هادو حتى هما، هادو ديال الوجه، شوفوا كيف دايرين. هادو كتقدر ديري démaquiller بيهم وجهك، كتقدر ديري بيهم اي حاجه. كانت عندي هاد la couleur هادي اللي في البيج، في ال marron، وهذه اللي في ال rose، وعندي البيض. البيض خليتها لماما وخليتها جوج. البنات هذه اللي كتقدري ديري الصابون لوجهك وتمسحي بها، هنا كديري gommage وهنا كتبقاي هكا شوية كتدخل زوين الزغيب ديال الرطاب. شتيو بحال هكا اللي كان عندكم، كنتو درتو شي حمام مريم لوجهكم وداكشي، تقدري تبداي تكومي بهادي، زوينه، كتحيد لك الاوساخ وكتغسلي مزيان بالصابون، يعني كتكشكش لك الصابون بحال الا درتي في وجهك. كاين عندي هاد الباكيه، صراحة ما زوينينش بزاف، انا عندي واحدة احسن منهم، ما عرفت فين هي. المهم نبقى لكم غير la qualité. هادي كنت خديتها عند واحد البنت فرح، هي اللي كتصاوب ليا داكشي. هما هادو وهادو هما اللي خديت من SHEIN. شوفوا هادي قداش، شوفوا هادو قداش، هادو صغيرين نشوفوهم ما زوينش، كتجبدي شويه. شتي هادي تبارك الله زوينة ورطبه في الشعر. هادو ما عرفتش، هادو صغيورين، فيها جوج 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 من الالوان تقريبا. فرقتهم، بقاو فيهم غير هادشي اللي كتشوفوا هنايا، بقى فيهم هادشي، بقى عندي غير هذا اللي مدوبل وهذا، اما كلشي فرقتهم. ديما انا هادو كيعجبني نفرق منهم. نوريكم عاوتاني هاد الفيلات شفتهم كيف كيجيو. هادو هي البنات ديال الشعر، كوني باغا تقادي شي skin care وبغيتي على الحاله. فيهم ربعه، مزيانه بعدا، فيهم خمسه، شوف خمسه، top. كتجمعي بهم شعرك بحال هكا وكديري skin care ديالك، كيجي داكشي زوين، كيجي داكشي cute. اول حاجة تقول بيتها هي هاد الخيط اللي كتشوفوه هنا ديال الضو اللي عطاه لك l'éclairage. هذا خديت مترو ب 900 ريال، تقام لي ب 900 ريال. هادي شوفوا، قالوا لي ما شحال من مترو، قالوا لي 5 مترو، قالوا لي الكذوب ديال والو. شوفوا هادشي قداش، شوفوا الخيط قداش، شوفوا خباك ما فين هادي ديالها امين فاش كتحشى الخيط ديالها، لا علاقة لا علاقه. المهم ما زويناش هادو، عمركم ما تاخذوها، نحط لكم هنا باش تشوفوها، الا لقيتوها ما تاخذوهاش. نوريكم واحد اللعيبة كنت شفتها عند صفاء، اليوتيوبر صفاء اللي كدير القصص، وكانت عجبتني، شفتها في SHEIN، قلت ناخذها نزعم عليها هكا باش نزيدها هكا accessoire في ال background. ساعة لقيتها حتى هي بحال هادي فريه، واصلا ما وصلت حتى تهرست. هي هادي البنات، هي اللي قلت لكم وصلت حتى تهرست. كتحطي زعما كتشدي هادي كتشعلي الضو، كتعطيك هاد اللون موف. هادي هي باقي les accessoires ديالها، كيجي مع هاد الخيط هذا هو كيف ما كتشوفوا. هانتوما كيجيو مع هاد les alphabets هادو، كتحطوا هاد les alphabets هنا على حسب سميتك. هاي بعدا تهرسات، كتحطي les alphabets هنا على حسب سميتك، كديريهم هنا على حسب سميتك، وكتشعل فيها الضو موف وكيعطي فيهم الاسم ديالك كيشعل باللون الموف. كديري هنا حجيره و même temps باش دوزي الضو كدوزيه. حنا غنجربو بالحجره ونجربو بالضو صافي، ونقول لكم واش خدمات ولا لا. انا صراحة جربتها بالضو خدمات، ولكن الاضاءة كانت قليله بزاف بزاف بزاف. المهم هادشي ما ننصحكمش به، ما ننصحكمش به. شوفي هنا كتخشي داك الضو، شوف اصلا كيوصل مزعزع اصلا. هادي فاش كتشعلي كطفي صافي. هادشي اللي كاين البنات، هادي فريه هي وهادي، ما تشوفوهم ما تاخذوهمش، هاي الباكيه ديالهم، شوفوهم ما تاخذوهمش. هادشي اللي كاين، كنتمنى هاد la vidéo تكون عجباتكم، نالت الاعجاب ديالكم. كنبغيكم، كنحماق عليكم، بيزوات بزاف بزاف بزاف. خلوا لي les commentaires ديالكم، شنو حاجة عجباتكم، شنو حاجة ما عجباتكمش، الحاجة اللي بغيتو ال prix ديالها ولا حتى ال lien ديالها نخليه لكم باش تدخلوا ليها نيشان. هادشي اللي كان، كنتمنى le look ديال اليوم يكون عجبكم، بعدا ال outfit اللي لبست معكم اليوم. هادشي اللي كاين، كنبغيكم، كنحماق عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في next video. Bye bye.